يلا اعملي كده يا باري. ها، تبقى فيها دواير، مش انتي عملتي كده الاختراع؟ اه، ها. ده مش اختراع اصلا، عامله لعبه. حلو قوي. يلا اعملي بقى. ده ايه اصلا يا باري اللي في ايدك ده؟ ده قطن. يلا. واو. حلوه الفكره دي، يلا. حاولي تعملي بقى بالونات كتير. ايوه. واو يا بيري. لا. ده قطن يا بيري وحبه صابون، صح؟ مواعين. اه. حلوه قوي الفكره دي. مم. مم. واو، ايوه ايوه.